السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان متتبعي القناة ديالي الصغيرة، أستسمح يعني على طول الغياب لظروف القاهرة. اليوم إن شاء الله جيناكم بالجديد ديال النزال ديال يعني الموعد ديال نزال البدراري اللي الحمد لله كيبان لنا يعني بلياقة جيدة ومستوى عالي، وان شاء الله تتبعونا ان شاء الله، وما تنساوش تشجعوا القناة ديالنا ب like والمشاركة و abonner، ومرحبا بكم عندنا في القناة الصغيرة وباش يعني نزودكم بجديد. والسلام عليكم.